السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم ان شاء الله واحد الشفنج كيجي زوين وسهل بالمكونات موجودين في اي بيت. بسم الله على بركة الله. عندي في المكونات معلقه صغيره ديال السكر حبيبات، عندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال الدار، عندي كيس ديال الخميره حلويات، عندي الملحه، عندي كاس دقيق الابيض، عندي كاس ديال الماء. ومازال انا غادي نزيد الدقيق في الاخر البنات. هانتوما معايا ان شاء الله. بسم الله. نقرب لكم. غادي نضيف كاس ديال الماء، غادي نزيد السكر والخميره ديال الدار. ها هي البنات. غادي نخلط هاد الخميره. وبالنسبه للملحه البنات ما غاديش نضيفها في هذا الخليط الاول، غادي نحافظ بها حتى الخليط الاخر. هي والخميره ديال الحلوه غادي ندير غير الخميره ديال نقرب لكم. غادي نزيد هذاك الكاس ديال الدقيق الابيض، ها هو قدامكم. وهذا الخليط البنات غادي نخلط مزيان هاد الدقيق مع الخميره والسكر، غادي يذوبوا. هانتوما غادي تشوفوا ان شاء الله المراحل ديال السفنج ديالنا. ها هو خلطته مزيان. غادي نغطيه باش ترطف عليا هاد الخميره مع هاد الكاس ديال الدقيق. غادي نعليكم عليكم نعملوا السفنج ديالنا ان شاء الله باذن الله. غادي نغطيه. بسم الله. وبالنسبه للبنات الملحه ما تضيفوهاش مع الخميره باش تخمر لكم العجينه ديالكم بالسرعه. راه ما خلطتش الخليط مزيانه البنات، هانتوما كتشوفوا غير غادي يدخلط ليا مع داك الماء. غادي نحبس. هنا غطيتو. غادي نزيد عليه شي فوطه. غادي يخمر ترطف هذيك الخميره مع داك الكاس ديال الدقيق الابيض. وغادي نرجع ان شاء الله نكملوا الشفنج ديالنا معكم. ها الخليط اللي قلت لكم، غادي نحيد ليه هاد الفوطه. ها هو ارتاح علينا الخميره. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي. غنزيد جوج كيسان هاد العبار ديال الماء على الكاس اللي ضفت في الاول. هانتوما معايا. والماء دافي البنات. ها هو. هاد الطريقه راه كتنجح. غنزيد الملحه. والملحه البنات راه غير بالنسبه باش ما تهبطش لكم الخميره، علاش ما درتهاش من الاول. غادي نزيد داك الكيس ديال الخميره ديال الحلوه. غنضيف الدقيق
بالنسبه للدقيقه البنات على حسب الخليط اللي عندكم، غنبقى نعبر انا غير بهذا الكاس تنشوف السفنج ديالي شحال غادي ياخذ ليا ديال الكيسان ديال الدقيق. ها الكاس الثالث، الكاس الرابع. غادي نستمر بهذه الطريقه ان شاء الله. وغادي نخلط مزيان وما كيعذبش البنات، وكيطلع زوين بحال ديال اللي كيتباع والله احسن من اللي كيتباع. ها الكاس الخامس ديال الدقيق، الكاس السادس. انا غنستمر بهذه الطريقه، غادي نقول لكم شحال من الكيسان قياس الكاس ديال العنبه اللي خدا ليا هاد العبار اللي درت معكم. اللي يولي الخليط ديالكم بحال هكا البنات، غتزيدوا الدقيق شويه بشويه، مبقاش ديروا في دقه. غادي نستعمل يديا باش نعرف البنات شحال. ناخذ لي الخليط ديالي ها الطريقه البنات باش غتبقى تخلطوا الشمج ديالكم. انا كنعبر دقيقه البنات باش نشوف شحال. انا درت 7 الكيسان اللي درتها البنات، وغادي نزيد شويه. غادي نشوف الكاس الثامن شحال زدت منه. حيت بالنسبه للبنات الدقيق على حساب النوع اللي عندكم في ديوركم، كاين اللي كيشرب الماء بزاف، كاين الدقيق اللي ما كيشربش الماء. داكشي علاش قلت لكم عين ميزانكم بلا ما تعبروا الدقيق، كتضيفوه شويه بشويه. باقي خاصو ليا شويه. انا ضفت الكاس الثامن البنات 8 الكيسان
8 الكيسان ديال الدقيقه البنات اللي يدخل في هاد العجينه. راه ما كتعذبكمش بزاف، غير شويه باش تدخلوا داك الدقيق. انا غادي نغطيها تعاو تخمر ونرجعوا ان شاء الله. هانتوما معايا كامل في المراحل. غادي نغطيها عاوتاني بنفس الطريقه وغادي نرجع ان شاء الله. ها هي العجينه ديالي البنات، ها هي خمرات مزيان. غادي نهبط الخميره شويه باش يسهل لكم تحلوا بالطريقه ديال الشفنج. والجميله البنات راه درت الزيت كثيره هنايا ودرت شويه هنا. هانتوما معايا ان شاء الله تشوفوا كلشي قدام عينيكم. بسم الله على بركه الله. ندير شويه الزيت وصباعي. غادي نهبط هاد الخميره غير شويه البنات باش ما بقاش تقطع لكم العجينه، حيت ملي كتخمر مزيان كتساعدناش. انا هبطتها غير من الجناب شويه. بسم الله. انا غادي نشعل النار، تسخن ليا الزيت. بسم الله. انا شعلت النار، الزيت غادي تسخن مزيان. وبالنسبه للبنات الشفنج ديالكم باش ينجح لكم يبقى مكرمل يحافظ على التكرميل ديالو، غتبقاو تقطعوا بالماء. تبقى دهنوا يديكم بالماء في بلاصه الزيت وغادي تقطعوا، غادي تحطوا في الزيت. ما تقطعوش بالزيت حيت كيرجع ملي كيطيب كيرجع كيرطب لكم، كترجع فيه الرطوبه. هذا هو السر ديال الشفنجه البنات. والزيت غتكون سخونه مزيان. غادي نخلي الزيت سخن مزيان. عاد ديك الساعه غنبدا نطيب الشفنج ديالي. هانتوما معايا، هانتوما البنات هاد القياس اللي غادي ندير. انا قطعت العجينه ديالي بالماء. انا غادي نحلها بهذه الطريقه. غادي نحطها في الزيت قدامكم. انا حطيت. وبالنسبه لهاد المقلايه البنات اللي حطيت فيها الاولى، ديروا غير شويه ديال الزيت باش يطلع الشفنج ديالكم مزيان. انا غادي نديرها شويه مايله بحال الا كنت درت الزيت. انا غادي نطلعها شويه هنايا. هانتوما كتشوفوا نقصوا العافيه في المقله الاولى. وبالنسبه للمقله الثانيه بين وبين ما تجهدوش ما تنقصوش باش يكون الشفنج ديالنا طالع وخاوي من الداخل. وكما قلت لكم الشفنج بقى تقرصوا بالماء ما تقرصوش بالزيت. هنا غادي نحيد هذه. انا غادي نحطها في الزيت بهذه الطريقه. راه الزيت راه شفتوا البنات راه مازال ما سخوناش عندي الزيت بزاف. كما قلت لكم راه الزيت خصها تكون سخونه مزيان
باش ملي تلوحوا الشفنج ديالكم يطلع بسرعه. والمقله الاولى غديروا غير شويه ديال الزيت باش تكون الشفنجه ديالكم غير من التحت، غير من التحت، ما تلصقش لكم في المقله. غادي يطلع الشفنج عندكم زوين. ها نتوما واخا شدو هكا ها الاولى رشدو الزيت عندي. غادي نقلبها قدامكم. والزيت في المقله الثانيه البنات كثروا الزيت مزيان. ها هو الشفنج ديالي البنات، انا طيبته. انا غادي نوريكم كيفاش كيجي. راه كيجي زوين وخاوي من الداخل. هانتوما قدامكم. كنتمنى يعجبكم، وسمحوا لي البنات ما مسجلاش عندي اللقطه فاش كنت كنطيب وشرحت لكم فيه مزيان. ان شاء الله مازال غادي ننزل لكم الطريقه ديال الطياب ديالو ان شاء الله باذن الله. ما عرفت علاش ما مسجلاش عندي شي مشكل في التليفون. هاد الطريقه وريت لكم النهايه ديالو. ان شاء الله باذن الله غادي نوريكم الطريقه ديال الطياب ديالو ان شاء الله. انا درتها في الفيديو، ما كتبتش، ما مسجلاش عندي في هذا الفيديو. ان شاء الله باذن الله مازال غادي نوريكم طريقه الطياب ديالو ان شاء الله. كنتمنى الى عجبكم الفيديو ديالي وداكشي اللي كننزل في القناه ديالي، ما تنساونيش في اللايكات ديالكم واشتركوا معايا في القناه ودوروا لي الجرس يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. والسلام عليكم وخليتكم على خير. الفيديو اخر ان شاء الله باذن الله.